من أين تريد؟ من أين أريد؟ عندك كلمة طيبة قولها، ما عندكش تغرس خالص. جاتك البلا في شكلك، مش تفسر انت بتقول لي ايه؟ لو سمحت أنت أيها الولد. ثواني دي. السلام عليكم. كيف حالك يا عزيزي؟ الحمد لله. أريد أن أذهب إلى مكان من هنا لأشتري بعض البضائع. عاوز تروح فين؟ أنا لا أعلم، أنا أسألك أنت. ممكن تشتري من محطة منشية ومحطة النصر ومحطة الرمل. أنت تعلم ماذا أريد أنا؟ من أين تريد؟ لا أسمعك. من أين تريد؟ من أين أريد؟ عندك كلمة طيبة قولها، ما عندكش تغرس خالص. جاتك البلا في شكلك، مش تفسر انت بتقول لي ايه؟ أنا أريد بعض البضائع. لا تضحك معي، تكلم معي هكذا. تمام. لماذا تضحك؟ انتظر، سوف نذهب إلى مكان من هنا لأشتري بعض البضائع. أحتاج إلى البضائع، ديكور منزلي، شيء كهذه. لأين نذهب؟ ممكن تركب من هنا المنشية وهم عاوز المنشية وتشتري اللي أنت عايزه. ما هي المنشية؟ لا أعلم ما هي المنشية. أنا لست من هنا. أنا لست من هنا. أعلم إنها المنشية، لكن أنا لست من هنا، لا أعلم ما هي المنشية. منشية منطقة عادية خالص، فيها بعض البضائع، فيها ملابس، فيها نعم إنه سوق جميل. حسن، ما هي اسمها المنشية؟ حسنا، من أين أذهب؟ تذهب من هنا كده نعم. في هناك مشاريع منشية، تركب من هناك تنزل محطة المنشية، تمشي شارع السوق. في شكرا، جميع تتخيلها. إلى اللقاء. استنى، خد، تعال. السلام عليكم. خلص تليفونك، قطع التليفون. ده مقلب. تمام، واحنا بنصور دلوقتي على قناة يوتيوب. نذيع. زيع. معلش لما زعقت لك. لا. اغرب عن وجهي. هيا تكلموا معي، من أين أذهب؟ هو عاوز يروح المنشية يا حبيبي. ماذا بكم يا أصدقائي؟ لماذا تضحكون؟ أنا لا أمزح معكم. هتطلع كده شايف المشاريع اللي هي ماشيه العكس. الطريق ده اللي هو ده نعم. اللي جنب الشبكة، تطلع تعدي السكة الناحية التانية هتركب، هتلاقي مشاريع ياما تركب منشية منها، بتبقى في مشاريع مسألة هتلاقي في ناس قاعده عماله تقول منشيه. هل المنشية بها مستلزمات منزلية جميلة أم لا؟ وفي يوجد أشياء أخرى كثيرة. كثيرة؟ هل يمكن أن توصلني إلى هنا؟ لماذا أنت خائف؟ هيا بنا. لا تضحك يا عزيزي، هيا بنا. من أين يا عزيزي؟ ما هو اسمك أولا؟ طاهر. ماذا؟ طاهر. حسنا يا طاهر. ما هذا اسم المكان هذا؟ لا أعلم ما هو اسمه. هي دي هل يمكن صوتك لا أسمعك. حديقة. ما هو اسمها؟ أعلم من حديقة. لا مش عارف حديقة ايه. لماذا؟ لا مش عارف. من أين أنت؟ هل هؤلاء أصدقائك؟ من أين هم أصدقائك؟ من المدرسة. لماذا يضحكون هكذا؟ مش عارف. لا تنظر إلي هكذا أيها الولد المشاغب، عليك اللحمة. عرفت أنا برنامجي، قطعت ولا إيه كده؟ برنامج؟ قطعت على برنامج؟ برنامج إيه؟ أصحابك بيصوروا. ولا حد واخد باله مني. انا وراهم لحد ما ادخلهم الغشه. أنا خدت. قال لهم باي باي على الكاميرا بقى. المعذرة يا أصدقائي، إنه مقلب. كورونا. إلى اللقاء.